وشباب بلديه على الصباح. هي هذه. نوجدوا الحلقة الماضية باش على الشجر. الحلقة الماضيه. العواد ما كفاوناش البارح، كان واحد شوية د البرد، دابا كان. صباح الخير عليكم الاخوان. الحمد لله الاخوان، ناسنا بخير وعلى خير، الحمد لله والشكر لله. الرئيس محمد كان شد علينا العسل في الليل، جا عندنا الاخوان واحد الاصدقاء، يعني الاخوان الرياس جاو الاخوان ريحوا معنا في الليل. انا سمعتهم كنت ناعس انايا، والرئيس محمد عاد دخل ينعس. ودابا الاخوان دابا شي 9:30 تقريبا، هاي الشميشه يلاه طالعه، هانتوما الشميشه طالعه. ها هو امين. السلام عليكم. صباح الخير، كصبحتي؟ بخير. مزيان؟ مزيان. كاين شي برد ولا والو؟ كاين. كاين البرد؟ اه. كاين حسين؟ مزيان. كي جاتك الهوا هنايا ديال الصباح؟ هو هذاك. الهوا الهوا. مزيانه؟ مزيان. نقية ولا ما نقياش؟ طيب. الرئيس صباح الخير. صباح الخير الرئيس. درنا فطور. كي صبحتو؟ راسو مزيان بعدا؟ الحمد لله. الحمد لله. فطور ندير في الفطور. كنعسلو مزيان. انا بخير. علاش جابوكم هنا؟ ها؟ علاش جابوكم؟ باش نصيدو وندوزو وقيته زوينة. ونرتاحو ونمشيو بحالنا. صافي اللي جات فيه راه هو هذاك. نصبح. دابا البرد ديال الوقيته ديال البرد ما تخافش منه. هاد القضية ديال الشيخ محمد مزيان باش تعرف البيض واش مزيان ولا لا. باش البيضة الخروج لقاها كحلة. واحد النهار وقعت ليا. هنايا النيت. واحد النهار وقعت ليا. حتى البيضة الاخرى. واه حتى البيضة لا قبل الاخرى وانا نزرب عليها. مع مع هو منين تجيب هاد البيض هذا؟ نطلعو نقلبو على البيض ديال الغراب. لا والو، الغراب ما تلقاش. هكا مزيان. دابا ربي يسامح وخليها هو. دير الفطور خليه. دير الخليع، دير البيض، افطروا بالخليع والبيض. ها هو. انت راه بعدا العكله مفضلة عندك، هذا عزيز عليك. لا، باين. تنجيب خليع تتسالي غير انت بعدا. الخليع ديال فاس. اه تسالي غير هو. كيشوفوا الخلع كيتخلع. كتعرف. سير على الله. بسم الله. اللهم بارك. هما البيضة تكون يبقاو وجبة بلديه على الصباح. زيد شوية الملحة، واخا هو ما ملحش. دير دير دير. الطبيعة. خاطر عربي. ها البركة. بارك الله. عربي الطلحه. حركة. الصدرة العربي الطلحي. هكا تكشكش. ما قلتيش لناش من اتاي دايرة الرايس. ما نديرش. النسمه ولا ما نديروش اشهار. لا لا. عليك الايجار لا. لا والو. هذا دكه معسله. المهم دكه معسله. واخا شوف اي اتاي الا ما خدمتيش راه ما يعطيكش. اي اتاي الا ما خدمتيش، الا ما شحرتيش بالمهال وعطيتيه الخاطر راه ما كاين والو. اسمع، شحال قدك الجماعة تخليها وتمشي. بارد القلب. وادي زمن براد الكاس. هكذا الايام. داكشي كيتجمع. هادشي كي داير ولا؟ غير بشوية بالخاطر. بالخاطر على العويد، على العواد. شي ضرب هاد الوجبة هادي دابا وسير غني نهار كامل، نهار كامل وانت مغني. مابقاش فكر كاع في الماكلة. ما يجيك الجوع حتى المساء. حتى المساء، والله العظيم. هانت. نخليها تزيد تطربخ شي شوية عاوتاني ونجيو نحركوها عاوتاني. شوفوا يوسف برادي. البراد الحاج. البراد ديال الحاج. امين. تسنى انا ما بقى والو. اش ندير تما؟ حنا كناكلو فيها. بسم الله. هذه ديالك الحاج، ديالك هذه ديالك. كيفاش هاد السخونيه طاجين. يا سلام. بسم الله. الله يعطيك الصحة الرئيس محمد. لا بصحة وراحة، تبارك الله عليكم. بصحة وراحة. فين كاس؟ oui. كاس كذا ولا كاس؟ صادق النوع. ما عرفتكش انا واش ما تاكلش البيض هادشي علاش؟ لا متناكل، تناكل كلشي. من طاب طاب قلت لا ما عندكش. لا لا ما حد خيمة. مزيان؟ مزيان؟ نادر. لا تهضر معقول ماشي. والله سيدي لا مزيان. دابا اختلف راه كل واحد وكيمشي ياكل. مع البيض بلدي. لا لا داكشي مليح اخي محمد هذا. طعموا لي بالزيتون. الربعه الصغيرة، الربعه الغليظة، غير راقلو ولوح وجبد، غتضرب من هنا وانت غادي، انا غادي مع راس الواد، ولكن عرفتي شنو؟ درت لي واحد القرعة ديال الماء. تنمي ال barrage، نشرب ال barrage، ال barrage طايب. رانا الاخوان الحوت ديال الليل. هي ضربت بالليل هذه. بالليل. كنت عامرة بيت، شوف انت راه قربت بيت الصفوريات. هلا هاي. هذا شوف. كرش عامرة. شوف ها مزيوده ديال البيض، ها مزيوده ديال البيض، ها شوف تبان لك الصفوريه هنا شوف. هاي دابا الاخوان بغات تمشي بحالها حيت كرشها فيها البيض. هانتوما شوفوا. راه قربات، ما بقى لها والو، شي 3 ايام ديري وليدات. كدوخ. والفطور بالبيض والخلاع والزيت البلدية، الزيتون البلدي مشرمل. تابعين الخدمة. شوف. اخوان وحنا مريحين قادين واحد الحوايجين باش نتغداو ان شاء الله. هذا النهار هذا هو الغديوه، الغدا هو شي طيب. كريم هذيك الجنب الخضرة هي هذيك. هذيك وصافي راه خويا الزويات الشيطين. تنقول مالو. ياك ما نزيدو شي حجرات وصافي. ودب يلا عبد الله مرحبا، دفع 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 الفاخر. راه تشوف جيب الخبز واجي، ها الطيارات راه كيدوزو من هنا، يحطوك حدانا قبل من المطار. فوق راسك كاع الطيارة ديال كازا يدوزو من هنا. راه المطار ديال كازا هنا راه كيدوزو علينا. حيت كان ما كاينش حنا تناكلو. شنو كاين الرئيس؟ السلام عليكم، بعدا بخير، لاباس عليكم، ماني على خير. شوفوا عيني انا كنت ناعس، ما نعسش البارح في الليل، اليوم عوضت الناس. الحوت راه ما كاينش، البرد كاين، ولكن حنا باش ما كاينش الحوت شنو درنا؟ عطينا غير القص، غير الفطور الغدا، المهم غير تندورو ناكلو حيت ما كاين ما يدار. ايوا صافي مشينا للقص. هذا الشيء اللي نقول لكم، نقدر لكم الطويش هذا اللي قبيلة اللي كان تيطيب، اللي كان تيطيب هو هذا. هو الطويجين. دابا تبارك الله هذا الطبسيل هذا طاجين عائلي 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 ديال كلشي اللي جاي ياكل. هو هذا ال dessert. هذا ال dessert ديالنا ان شاء الله بخير، ونخليكم ان شاء الله. انا بعدا ما نعاودش دابا نهضر معكم، صافي اخر مرة نهضر معكم، حتى مرة اخرى ان شاء الله في فيديو واحد اخر. تبارك الله عليكم. الله يطول غير. ها شوف ماشي مشكلة، بعد شوية غير ما يهبطوش الماء من هنا. بسم الله. بسم الله الحصيلة. بسم الله بسم الله خيرات الله. بسم الله. دير ديك الغيطه. هذا يتشدد. هذا غليظ هذا. هذا غليظ. غليظ صحيح. شوف تبارك الله شوف. اللهم بارك. بارك. هذا قال لك اسيدي بغى يرجع للغار ديالو. ما عنده غار. عنده الغار اخي. الغار عنده في المقله. لا لا. طاجين طاجين. الرئيس علي تدي. كنوجدوا الحلقة الماضية باش نقطعوا الشجر. الحلقة الماضية العواد ما كفاوناش البارح، وكان واحد شوية البرد. دابا كنوجدوا الغدا ان شاء الله. الغدا. ولا الحلقة الجاية. هذه باش كنخدموا باش نقطعوا الشجر. هذه. يا الاخوان راه مدات مضان الرئيس عادل الله يعطيه الصحة، ليمون متنقل. هانتوما يرشمشوه. رش، خلي الرشمه. صافي راه قاضي الغرض. شوفوا الحلة باش تقبع، شو هاي باش تحل بها العود من الوسط باش دغيا تشبك فيه العافية. خدام. اخوان احنا دابا تحركنا من المسجد، نمشيو ان شاء الله دابا نشوفوا الطريق نقادوها ان شاء الله نخليوها مقاد. العرضة راه سالات. ها والعرضه سالات. وديروا شي تحية لمول العرس، راه كاع ما ذكرتو هذا النهار. وتحياتي لمول العرس، واسمح لنا اليوم راه عيينا بزاف ما ذكرناكش. والسي رشيد مرحبا، ايت حدين مرحبا، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم. ها؟ من العواد. من العواد. العواد اللي طابتنا بهم اليوم. من هنا. من هنا تذكر تقطعوهم وطلعوا دا شانتينات. من هنا تنقطعوهم من التحت راه جدوره طايرين بالك قدام شي. عرفتي هذه الجدوره ديالها، هذه العرعر. احسن ما كاين في العود. تنحركوه حنا باللي تندخلوا به. ولكن راه يابس. راه يابس، لا ماشي ديال الغابة، راه يابس. حيت كان داس عليه، طلع عليه الواد، البراج طلع عليه ومات. وصافي راه ما يبس، هو راه ما عنده ما ماشي غابه ولا شي حاجة. اصلا ما عنده ما يديروا به، صافي تديو غير اليابس، غير الحاجة اللي ميته. مول العرس. قري باقا تهرس. ها؟ باقا تهرس. راه نهرس. تحيد هذا. لا ضرب. المهم الخوت هنايا تنصاوبو الطريق باش ندوزو الطوموبيلات. حيد انور حيد. زيد. سير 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 سير. سير مزيان مزيان مزيان. سير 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 سير. سير سير هاد شويه، زيد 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 زيد. صافي معلم. الله يرحم والديك. الله يعاونكم يسير، الله ما يسر عليكم. اخوان هاد الحجره هنايا هي كانت اخوان كاين هاد الخندق هذا هو دائما كنلقاو معاه مشاكل باش كنمشيو لهنايا. نتوما كيف ما شفتوا الاخوان راه قاديناه ماشي مشكل الاخوان، حنا راه دايزين واحد البحر دزنا. ها نتوما راه ريبنا هاد الحجره هادي طيحاتها الحمله، راه هي كتهبط من الخندق، دايره خندق كبير. شتو راه وسعنا الطريق حيت هنا كاين الحافه، شوف واخا عامره بالحجر. البارح باش كنا جايين راه شفتوا كيفاش مالت. حنا راه دايزين الاخوان، ما قلنا ما فيها باس الاخوان، باقي شويه الحال غنقادو هاد الجهه هادي وهاديك الجهه اللي لهي حتى هي فيها المشاكل حتى هي. غنديوها الاخوان الاجر باش اللي جا من هنا يدوز ما يوحلش. الا جيتي هنا بوحديتك وحلتي وما لقاش اللي يعاونك راه مشكل هنا. ومول البارة. ها انتم الاخوان، ها هي راه عمرناها الاخوان بالحصحاص. ها ال partenaire دوزي الاولى ان شاء الله. ها جي هنا. هنا هنا. لا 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 لا. صافي صافي هاك يلا بقى. هنا هنا. سير سير دايزه دايزه سير. شويه على هنايا. لا شوف الروايز كي جاو. خارجه خارجه. الروايز كي جاو. مزيانين. هي شوف واحد شويه تتسرح. تتسرح اجي تشوف هنايا. واحد سميتو ما تتسرح. اجي تمسك على هذيك البارك. زيد زيد انا محمد باش حبيبي. تعال وايد دابا. زيد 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 زيد. معلم. الله يعطيك الصحة. شكرا. شويه تيجي مول العرس. هذيك الحجر اللي لا الناس اللي جايين زعما ردوا البلاصه ولا خليو دابا. خليه غادي يخرجوا البيت. ريحتها. راه خصو يرجع الحجر اللور، راه تصيد شي واحد هذاك الحجر. ها؟ خليه فين عندنا فين؟ لا صافي حفرناها راه هي. الاخوان ها هي الجزيره، شوها ها هي الجزيره الاخوان، راه دخلات الماء بلايص، راه هي فين كتبان، راه هو النيل، راه بلايصنا. هذا هو السد تمسنا الاخوان كيف ما شفتوا معنا. هذه 24 ساعه الاخوان اللي دازت، الحمد لله الاخوان دازت بسلام، ما طرات حتى شي حاجه الحمد لله والشكر لله. داز نهير زوين حتى اليوم، واخا ما كانتش يعني الحصيله كبيره ماشي مشكله الاخوان. راه كاين البرد بزاف. وال barrage لقيناه صافي، لحقاش النون كيبغي ال barrage يعني يكون مخروض بزاف يعني باش يقيس. والماء كاين شوية بارد شوية سخون، ما بينه وبينه، هو تيبغي يكون الماء مكلاصي، العكس بحال العظيم ديال ال black bass. هو ال black bass يعني الاخوان بلا ما نجربوا عليه، يعني راه ما كاينش black bass ما غيقيش، يعني تا perche يعني اللي هي كتغدى عليها اولا اللويزي راه ما كايناش بزاف، يعني راه قليله هاربه. وهادشي هذا اللي كان الاخوان، كيف ما شفتوا معنا قادينا الطريق، نديو ان شاء الله الاجر فالطريقه ديال اللي قادينا. راه دائما الاخوان فيما كندوزو منها راه كنقادوها، سواء بكاميرا سواء بلا كاميرا. المهم حنا وريناكم الاخوان باش اللي جا لهاد المنطقة هذه يعرف يعني شنو تابعوا فيها، ولا بغى يدوز من ديك الطريق يعرف اش كاين الاخوان، ويجيب مع دائما الاحتياطات ديالو الخاصة اللي غيحتاج. المرة الجاية ان شاء الله الاخوان لو ولينا رجعنا لهنايا راه نجيبوا معنا وسائل اخرين الاخوان باش نقادوا ديك الطريق مزيان ان شاء الله. وهنا راه الحملة راه هبطات مزيان، يعني هنا راه كانت الشتا كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان. ها هي الطريق، طريق شتوها الاخوان، راه هبطت الحملة من الجبل. من هبطات الاخوان راه جات يمكن الجماعة هنا يقادوها، شو راه دايزه طراكس من هنايا. هي ديك الطريق اللي كندخلوا مع المصيد ديالنا اللي ما قاداش الاخوان. وهادشي اللي كاين الاخوان في هاد ال vlog هذا الاخوان. نتمنى على هاد ال vlog هذا يكون عجبكم ان شاء الله. ما تنساوش معكم الاخوان شي like وشي commentaire زوين الاخوان. تحياتي لكم الاخوان والسلام عليكم. Every day somebody tryna test you. Every day somebody tryna.